بعدك على بالي يا قمر الحلوين، يا زهر التشرين. يسعد صباحكم يا أحلى متابعين من ما كنتوا عم تتابعوني، وأهلا وسهلا فيكم. رجعت لكم بفيديو جديد. صباح الخير، صباح التفاؤل، صباح الأمل المشرق، صباح الحياة الحلوة. يا ذهب الغالي بعدك عن صباحنا ببلش بالصلاة على سيدنا محمد لحتى يبدأ نهارنا حلو، والله هيك يا رب يبارك لنا فيه بالصلاة على سيدنا محمد. طمنوني عنكم، اشتقت لكم يا أحلى عيلة. يا حلو يا مغرور يا حبا. اليوم راح اخذكم معي احلى مشوار على محل كارتلين. راح بلش معكم خطوة بخطوة صبايا. هون طلعت من محطة كيرازلي، جماعة اسطنبول، جماعة باغجلار كلها بتعرف هي المنطقة. طلعت من محطة باغجلار كيرازلي، باتجاه محطة أوتوكار. هون عم بصور لكم خطوة خطوة. بنصحكم صبايا تروحوا على هذا المحل، كتير فيه شغلات حلوة والله، مو دعاية، بس أنا كل شي بتسوق من عنده، وأسعاره أرخص الشي من كل المحلات باسطنبول، محلات سورية طبعا باسطنبول. وكل ما عم بيرخصوا أكتر كل ما الله عم بيزيدهم ويعطيهم أكتر. ما شاء الله محلهم كتير فيه زباين، وكتير هيك الله بيبارك لهم ببيعهم ووقتهم هون صبايا نزلت بمحطة أوتوكار، طبعا بتبدلي طرف الثاني المحطة يلي رايح على المطار، مكتوب هوا ليماني. المحطة يلي رايحة على المطار هوا ليماني بطلع فيها. بنزل طبعا بمحطة زيتون بورنو. هون عم بصور لكم خطوة خطوة. هون نحن رايحين باتجاه زيتون بورنو، بصور لكم من المترو، ماشي على الجسر. عن جد اسطنبول بتجنن بتجنن، بشوارعها، بأماكنها، بحدايقها، بمطاعمها، بتجنن بتجنن اسطنبول. خليكم معي واستمتعوا بالشوارع الحلوة. هون قربنا نصل لمحطة زيتون بورنو. أنا لما بطلع هيك بالمترو، باخد طاقة إيجابية حلوة، بتشوفي الخضار والعالم هون نزلت بمحطة طبعا زيتون بورنو، كان كتير زحمة ما قدرت أصور لكم اسم المحطة، زيتون بورنو. وهون طلعت لفوق، كان شوي إنه هون فضى، لأني أوقات لما برفع الكاميرا بصور بحس الأتراك هن تضايقوا. شوفوا هالمنظر ما أحلاه، المترو مبين، واحد راي باتجاه مدحت باجة والتاني جاي باتجاه باجلار. شوارع كتير حلوة، شوارع نظيفة. اسطنبول، عن جد بتجنن بتجنن، بنصحكم تزوروها. أنا هون دخلت عليها كلاجئة 12 سنة، ولحد الآن بحس في أماكن ما رحت عليها. كتير حلوة وكتير هيك بتستمتعي بشوارعها، ببحرها، بهواها. هواها نظيف وناسها طيبة، وأنا كتير صراحة مبسوطة هون. بتمنى أضل هون. ولكل مين عم بيسألني رح تنزلي على سوريا، طبعا أكيد لا حاليا. هون صبايا نزلت بمحطة زيتون بورنو، وبين عليكم المحل، باتجاه محطة وحدة بالطرمباي مدحت باشا. جماعة باجلار إذا نزلتوا فورا، من طرمباي على محطة مدحت باشا فبيصير المحل أبدا أمامكم. صورت لكم المحل باتجاه الطرمباي هو جاي، وهون طلعت من المحطة. طبعا هون حبيت صور لكم كيف بدي أعبي كارت اسطنبول. حطيت الكارت، بالكولبة، حطيت الكارت هون بالكولبة، وطبعا بتحط مصاري وبتعبى رصيدك لحاله. تكنولوجيا تكنولوجيا عن جد كتير هيك تطورات حلوة نحن ما شفناها أبدا عنا بسوريا، التطورات الحلوة. حطيت هون مصاري 50 ليرة تركي لحتى أشحن كرتي وأرجع. طبعا بالرجعة فيه، بالرجعة بيكون معي غراض ومعي هي، فما يعني ما بستحكم أطوق فيه. وصلت على محطة مدحت باشا. بنزل بالاتجاه المحطة هيك لتحت شوي، هيك يعني 3 دقايق، بتصير قدام الجامع. وهون دخلت على محل هرمون السعادة. يا هرمون السعادة، كتير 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 بعشق هالمحل، يعني بعشق محلات الفناجين بشكل عام. طبعا كتير فيه شغلات حلوة، يعني ايش بتتمني، ايش بتطلبي، ايش بتحبي هيك تزيني بيتك، ايش بتحبي ترتبي بيتك، من الكريستالات للخضار للطناجر، للطوايات، للمضايف، مضايف الفواكه هدول بتجنن. بنصحكم تزوروه عن جد، عنده كتير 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 شغلات حلوة. عنده شغلات فضية وذهبية. عشاق الفضي، اللون الفضي بياخدوا لون فضي، وعشاق اللون الذهبي بياخدوا لون ذهبي. وشوفوا لي هالكاسات الملونة والذهب، اللون ذهبي بيطيروا ضبنات العقل. شوفوا لي هالمضايف، عن جد شي بيفرط الريق عن جد. طبعا انا من اول ما جيت شوفوا لي هالطقم الشوربه الملكي ما احلى، بجنن. بيومتها انا اخذت من عنده الطقم الشوربه، الطقم الشوربه يعطيني. وهلا منزلين الملكي كمان، الملكي حلو. هدول اللمباديرات كمان بجننوا. يعني إذا دخلت هذا المحل مع الريس عن جد بتطلع، كل يعني بتكسي كل ابنها. أنا بيومتها أخذت أخي كمان، وكل شي أخذنا، فناجين، برادات شاي، طوايات، طناجر، عدة المطبخ كلها بنهار واحد خلصناها من محل كاردلين. عن جد بنصحكم تزوروه، بضاعته كلها كويسة. الفناجين ماركة آجار يعني، وكويسة ورخيصة، ويعني حرام مثل ما بقولوا ابن عالم وناس. الله يرزقهم يا رب ويبارك لهم برزقهم يا رب ويعوض عليهم. وكتير معاملتهم حلوة، وكتير استقبالهم للضيوف كتير كويسة. وأنا مو صار لي زمان باخد من عندهم، كتير بيحترموني، وحرام يعني كتير إنه هيك بيستقبلوني استقبال حلو. والمندوبات كمان كتير أخذة وجه عليهم، وكتير استقبالهم حلو. وبنصحكم تزوروه والله، مو إنه دعاي، لأني طبعا أنا يعني صديق قناة جديدة، يعني ما بحق لأنه أعمل دعايات لحدا، بس نصيحتي لكم زوروا هذا المكان وراح تدعوا كتير. شوفوا لي هالفنجان، اللون البحري بفرط المعلاق، بفرط القلب. أنا الفناجين هرمون سعادة عندي، فأخذت منه هذا طقم. وهون كانت صدافة المحل أطيب فنجان قهوة على المرجوحة. طبعا هي المرجوحة أخذتها بس ما صورتها معكم، راح أصورها معكم بعدين. طبعا كتير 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 هيك مندوبة من هالمندوبات الحلوة. هلا أنا أوقات طبعا بتسوق من هذا المحل، وأوقات يعني إنه هيك فرجيهم لرفقاتي بضاعة، بصور، أوقات يعني ببيع، أوقات مو دائما طبعا. وشكرا لاستضافتكم الحلوة وأطيب فنجان قهوة مع أحلى مندوبات كارديلين. برجع بذكركم يا صبايا بتنزلوا بمحطة مدحت باشا. وهي العلبة كمان كتير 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 بتجنن، بتحطوا فيها ملبس، بتحطوا فيها دروبوس، بتحطوا فيها. وهون كانوا أغراضي كانوا جاهزين وعم بصور، أخذت شوية شغلات وهون عم بصور لكم إياهن. وهون. وهون طبعا قربت ارجع بالمترو، رجعت عند بنت حماي، شربت فنجان قهوة. كمان عم بحكي لكم انه رح تسافر على دبي، فهيك اتودع منها واشبع منها واشوف ايش لازمة. رح ارجع لكم بفيديو جديد. سلامات. أماني صبايا لا تنسوني من دعمكم للقناة وتفعيل زر الجرس، وشكرا للمشاهدات الحلوة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.